أثناء الإعداد لحرب أكتوبر تمكنت المخابرات العامة من اكتشاف أغلى جاسوسة جندها الموساد، هبة سليم، التي تم تجنيدها أثناء استكمال دراستها العليا في اللغة الفرنسية بالعاصمة الفرنسية باريس. كلفها الموساد في البداية بجمع معلومات عن بعض أعضاء الجالية المصرية، ثم استغلها في الإيقاع بالمهندس فاروق الفقي الذي كان يسعى دون جدوى لخطبتها. أمدها الفقي بمعلومات عن بعض أماكن تجمعات قواتنا المسلحة، وسقط مثلها في بئر الخيانة. رصدته المخابرات العامة المصرية وضبطته متلبسا، وفي حوزته أدوات ومعدات كتابة سرية وجهاز راديو للاستقبال اللاسلكي وكتاب الشفرة. وبالقبض على فاروق الفقي امتنع سيل من المعلومات من الوصول إلى إسرائيل، خاصة ساعة 06 من أكتوبر. عملت المخابرات المصرية على استدراج هبة سليم من فرنسا إلى ليبيا ومنها إلى مصر. تم تقديمها وعشيقها إلى المحاكمة وقضي عليهما بالإعدام. الإعدام عقوبة الجاسوس في حالة الحرب، والسجن من 7 إلى 25 عاما في حالة السلم.